مصطفى مصطفى منبأ للصفا سيد الأنبياء مشعل في الوفا كان في عطفه لليتامى دفا مصطفى مصطفى منبأ للصفا سيد الأنبياء مشعل في الوفا كان في عطفه لليتامى دفا هن قلبي له فعد شوقا إلي ليس أرجو سوى شربة من يدي الصلاة علي والسلام علي للسماء ارتقى فعتى بالنقى وغدا وجهه نيرا مشرقا كان من أفوه حين هان اللقاء قال فلتذهبوا وانتم طلقا مصطفى مصطفى منبأ للصفا سيد الأنبياء مشعل في الوفا كان في عطفه لليتامى دفا هن قلبي له فعد شوقا إلي ليس أرجو سوى شربة من يدي الصلاة علي والسلام علي كان في هديه منهجا وسطا كانت تسعده بسمة البسطاء سيد في القرن كمة في العطاء مصطفى مصطفى منبأ للصفا سيد الأنبياء مشعل في الوفا كان في عطفه لليتامى دفا لليتامى دفا.